هل انتهى عصر كرة القدم البشرية؟ تخيل معايا المشهد ده، نهائي كأس العالم، المدرب واقف على الخط لكن القرار الحقيقي مش في ايده، الحكم داخل الملعب لكن الخوارزمية هي اللي حددت التسلل، اللاعب بيجري لكن النظام هو اللي قرر انه لازم يخرج قبل ما يتصاب، الجمهور بيشجع لكن السوشيال ميديا هي اللي قررت ايه اللقطة اللي يشوفوها وايه الجدل اللي ينتشر، وفجأة كل عنصر في اللعبة يبدأ يدخل تحت سيطرة الأنظمة، المدرب، الحكم، اللاعب، الجمهور، لأن الحقيقة المرعبة إن كرة القدم ممكن ما تكونش في طريقها للتطور فقط، لكن للتحول الكامل. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر اي اي ترندز وحلقة جديدة من سلسلة اي اي سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية، ومن أول حلقة في السلسلة وإحنا بنكتشف مع بعض ازاي الرياضة بدأت تتحول إلى حضارة رقمية كاملة. شفنا الملاعب الذكية والكاميرات اللي بتشوف وتحلل أجسام اللاعبين، والكورة اللي بقت تتكلم مع الحكام، والخوارزميات اللي بدأت تساعد المدربين، وأنظمة الاي اي اللي بتتوقع الإصابات قبل ما تحصل، وحتى الجماهير نفسها بقت behavioral data. لكن النهاردة وصلنا للسؤال الأهم في المونديال كله، بعد كل اللي شفناه، هل لسه كرة القدم لعبة بشرية فعلا؟ ولا احنا بنشاهد بداية عصر جديد تبدأ فيه الخوارزميات تسيطر على روح اللعبة نفسها؟ لأن كرة القدم ما كانتش مجرد قوانين وتكتيك وأهداف، لكن كانت فوضى ومشاعر ولحظات غير متوقعة. لكن الأنظمة الحديثة مش بتحب الفوضى، الخوارزميات بتحب التحكم والتوقع والكفاءة، وده يفتح سؤال مرعب فعلا. لو بقت كل عناصر اللعبة قابلة للتحليل والسيطرة، فما الذي سيتبقى من الإنسان؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال، اللعبة اللي بدأت تفقد عشوائيتها. أعظم لحظات كرة القدم عبر التاريخ ما كانتش مثالية، لكن كانت مجنونة، لأن أكتر لحظات خلتها تاريخ كرة القدم ما كانتش محسوبة بالدقة اللي تتخيلها. هدف قاتل في آخر ثانية لا توقعته البيانات ولا شافته الخوارزميات، دموع لاعب بعد ضياع بطولة، وفرحة مدينة كاملة بهدف واحد. ما كانوش أرقام على داشبورد، سحر رونالدينيو وهدوء إنيستا وجنون المدرجات في الثواني الأخيرة، لكن كانوا توتر، مخاطرة، قرارات لحظية وفوضى بشرية هي اللي صنعت أعظم الحكايات في اللعبة، وده كان سحر اللعبة. لكن النهاردة الذكاء الاصطناعي بدأ يدخل في كل شيء، تحليل الحركة، التسلل، التكتيك، الإصابات، الجماهير، وحتى اتخاذ القرار. وفجأة اللعبة تبدأ تفقد العشوائية البشرية، لأن الأنظمة الحديثة بتحاول دايما تقليل الخطأ، تقليل المخاطرة، تقليل الفوضى. لكن المشكلة إن الفوضى أحيانا كانت أجمل جزء في كرة القدم، لأن الإنسان مش بيلعب دايما بشكل منطقي، وأحيانا أجمل الأهداف جاءت من قرارات مجنونة. لكن الخوارزميات لا تؤمن بالجنون ولا بالمستحيل، وده يخلينا نسأل السؤال الأخطر: لو بقت كل القرارات محسوبة مسبقا، فهل هتبقى كرة القدم نفس اللعبة أصلا؟ هل البشر أبطأ من اللعبة الجديدة؟ في كرة القدم الحديثة الخوارزميات بقت بتشوف أسرع من البشر، الكاميرات بتحلل 50 مرة في الثانية، الكرة بترسل 500 إشارة بيانات في الثانية، أنظمة الاي اي بتحلل آلاف السيناريوهات التكتيكية في لحظات، بينما الإنسان لسه بيفكر ويتردد ويشعر بالضغط. وفجأة الفرق بين العقل البشري والآلة بدأ يظهر بوضوح، لأن المدرب ممكن يحتاج ثواني لاتخاذ القرار، لكن النظام بيحتاج أجزاء من الثانية، والحكم ممكن تخدعه الزاوية، لكن الخوارزمية بتشوف المشهد بالكامل، واللاعب ممكن لا يشعر بالإجهاد، لكن النظام يتوقع الانهيار قبل حدوثه. وده يخلق سؤال مرعب جدا: هل اللعبة نفسها بدأت تتحرك بسرعة أكبر من قدرة البشر؟ وهل هيجي وقت تبقى فيه الخوارزميات أكفأ من الإنسان في كل عنصر داخل الرياضة؟ لكن لو ده حصل فعلا، هل هيفضل الإنسان بطل اللعبة ولا مجرد واجهة عاطفية لنظام رقمي ضخم؟ إمتى تتحول الرياضة لمعادلة؟ الذكاء الاصطناعي هدفه الأساسي التوقع، كل ما زادت البيانات بقت الأنظمة أكثر قدرة على معرفة إيه اللي ممكن يحصل، وده معناه إن مستقبل الرياضة ممكن يتحول تدريجيا إلى معادلات: احتمالات الفوز، احتمالات الإصابة، احتمالات التمرير، احتمالات التهديف. وفجأة
كل شيء يبقى قابل للحساب. لكن هنا تبدأ المشكلة الحقيقية، لأن الرياضة لم تكن جميلة بسبب الكفاءة فقط، لكن بسبب المفاجآت. اللاعب الضعيف اللي يهزم العملاق، الهدف المستحيل، اللحظة اللي محدش توقعها. لكن الخوارزميات كلما أصبحت أذكى بدأت تقلل المفاجآت، لأن الأنظمة بتحاول دايما إدارة المخاطر. يعني ببساطة ال AI ممكن يخلي الرياضة أكثر دقة، لكن هل هيخليها أقل إنسانية؟ وهنا يظهر السؤال الأخطر، هل ممكن يجي يوم تبقى فيه المباريات مجرد صراع بين أنظمة تحليل عملاقة؟ هل الإنسان ما زال روح اللعبة؟ رغم كل التطور في شيء واحد ما زال البشر يملكوه: العاطفة، الجنون، الخوف، الإلهام. اللحظة اللي لاعب يقرر فيها يعمل شيء ضد كل الحسابات، ودي حاجة صعب جدا على الخوارزميات فهمها بالكامل. لكن الحقيقة إن الأنظمة الحديثة كل يوم بتقرب أكتر، كل سنة البيانات تزيد والخوارزميات تتعلم والتحليل يبقى أعمق، وفجأة الحد الفاصل بين الإنسان والآلة يبدأ يختفي. لكن السؤال الحقيقي ممكن ما يكونش هل هتسيطر الخوارزميات على الرياضة، لكن هل هيظل البشر عايزين رياضة غير مثالية؟ لأن الكمال الرقمي ممكن يصنع أفضل القرارات، لكن مش دايما أجمل اللحظات. ويمكن ده هو آخر شيء يحمي كرة القدم البشرية حتى الآن. في كأس العالم 2026 العالم مش بس هيشوف بطولة جديدة، لكن يمكن هيشوف بداية نهاية عصر كامل، عصر كان فيه كرة القدم لعبة بشرية بالكامل، وفجأة الملعب يتحول إلى نظام بيانات، والحكم إلى واجهة للخوارزميات، والمدرب إلى مستخدم داشبورد، واللاعب إلى ملف بيولوجي رقمي، والجمهور إلى behavioral data. ويمكن في المستقبل مش هنسأل مين أفضل لاعب، لكن مين يملك أفضل نظام ذكاء اصطناعي. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية في تغطية حصرية للذكاء الاصطناعي في قلب المونديال. وخليك سابق، خليك AI.